تمرين في التأمل. غمضوا عينيكم، بداو تعسوا كيفاش راكو تتنفسوا. بلا ما تحاسبوا روحكم، خلوا الجسم تاعكم يتنفس كيما حاب. سيو برك ترماركيو وين راه الهوا يروح بلا ما تحاسبوا. خلي الجسم يدير وش يحب. دوكا سيي ترماركي الأفكار اللي راهم يجوك. Capable يجو بزاف الأفكار على ضربة، معليش خليهم يجو ويروحوا بلا ما تحاسبوا روحكم. دوكا نسيو نتعمقوا في التنفس. كل ما نتنفسو الجسم تاعنا يزيد يترخى شوية، نريلاكسيو، نتنفسو 4 ثواني، 4 ثواني. كل ما نتنفسو كل ما نزيدو نريلاكسيو. إذا رماركيتو كاين بلاصة في الجسم تاعكم اللي راكم مزيرينها، كي تنفسو رخيوها. دوكا تخيلوا روحكم راكو في البحر، راكو تمشو في شط البحر والسمش راهي رايحة تغرب، راكو تشوفوا الضو تاع السمش فوق الماء، راهو جاي direct ليكم. وين تروحوا تمشوا الضو تاع السمش راه يتبع فيكم، راهو جاي ليكم. كي اللي السمش هذيك مديورة غير ليكم، كي اللي السمش طلعت ورايحة تغرب cadeau ليكم، خلوها تجي لعندكم. ما لازم ديروا والو، لازم تشوفوا برك هذيك الضو فوق الماء جاية ليكم spécial، ما عندكم حتى حاجة واحدة أخرى ديروها غير تكونوا في هذه اللحظة وتتقبلوا شنو جاي ليكم، cadeau بلا سبة spécial ليكم. نزيدو نتعمقو شوية في la respiration، نديرو 6 ثواني، 6 ثواني. حسوا les poumons تاعكم يتعمروا، حسوا كرشكم تتعمر، حسوا الهواء يروح لمخكم، حسوا الهواء يروح في كامل الجسم تاعكم. السمش ما تخدمتش لينا spécial، ما تخدمتش ليا، ما تخدمتش ليك spécial. السمش تكزيستي برك، بصح نحسو لها كلي c'est un cadeau، خاطر صح معجزة اللي نقدروا نستغلوها، اللي نفهموا واش معناتها. كما كل حاجة في الكون تخدمتش spécial لينا، بصح نقدرو نشوفوها كلي un cadeau spécial لينا. وين نروحو c'est un cadeau spécial لينا، خاطش نعرفو نستغلوه، نعرفو نشوفوه. دوكا سيو تشوفو شجرة في راسكم، شجرة تعرفوها بالك في الجنان تاعكم ولا في حومتكم، ولا شجرة وخلاص même ايماجينيتوها، هذيك cadeau ليكم خاطش تعرفوا تستغلوها، تعرفوا تشوفوها. واحد اللي يعرف يشوف عند هذيك الحاجة ليه ال cadeau راهو تما في القدرة على التأمل. استغلوا فيها bien، وجدوا كي تعادوا تشوفوها bien. هذيك الشجرة ليكم غير خارج تكزيستيو، تحقوا ديروا حتى حاجة، هاي ليكم، هاي تاعكم كي تعرفوا تشوفوها. هاد الشجرة كامل الشجر اللي يكزيستيو، كامل وش يكزيستي، كل غيامة، كل موجة، كل قطرة تاع الشتا، كل ما تطلع الشمس، كل ما تغرب، كامل هادو ليكم، spécial ليكم، خاطش تعرفوا تشوفوه. نزيدو نتنفسو 3 خطرات، ومن بعد نحلو عينينا، ونهار كامل ندو معنا القدرة على التأمل، نستغلو كل حاجة صغيرة ولا كبيرة، نستغلوها كي les cadeaux spécial لينا، مخدومة غير لينا. حلو عينيكم، صحتكم.